والله الغنوة انا بحبها. لا هو يقول اللي هو عاوزه، ما انت ما تضايقنيش وتسالني على رد فعلي. لا طبعا انا هتكلم وانت هتسمعي. انا قام مشي من كتر ما الناس بتحبه. والحظ للحظيزه وحظنا حلو السهره لذيذه الى كذا رقصه ولنا كذا ميزه. والله الغنوة انا بحبها، يعني انا في اغاني ساعات انت تبقى مبسوط بيها طبعا مش بليفلز معينه، بس دي من اكتر الاغاني اللي انا بحبها وبحب اسمعها في العربيه وفرحان بيها وبترقصني ودمها خفيف. هي كلمات مصطفى حدوته ولحنه، وانا عملت جزء في اللحن وتوزيع ايهاب كلوبيكس بوب. احنا الموضوع جه بسرعه عشان عايزين نلحق الصيف، وهي بتقول دي رابع غنوة نعملها مع بعض، وهي شاطره جدا وهايله وفنانه وانا من الناس اللي فعلا ببسط بالشعر معاهم ومريحه جدا. فالحمد لله غنوة طلعت دمها خفيف وخلصت على طول ونزلت على طول. يعني انا لحنتها خلاص وتوزعت وخلاص تنزل قريب. غنوة شتويه هي، فعشان كده يعني مستنين شويه. يعني اسمها المره دي انا هتكلم وانت هتسمعي. انا ما طلبتش منك انك ترجعي. احنا عملنا مع بعض غنوة ملكة طارق قبل كده ونزلت ونجحت وعملت شغل كويس قوي، ودي تاني واحده عملناها برضو باذن لسه ما نزلتش، بس ان شاء الله تعمل شغل كويس. يعني فيلم شغالين على الورق ان شاء الله يطلع وكوميدي. انا كان نفسي اعمل حاجه كوميدي قوي، وحتى هستعين بمخرج من المخرجين اللي هم بتوع الكوميدي الصرف يعني، وهيبقى فيه اغاني دمها خفيف. وواما عندنا حفله او اتنين بره مصر قريب، وشغالين على سنجل جديده، ولو الفيلم ده الورق بتاعه طلع حلو وواما عجبوه نعمله طبعا ان شاء الله. لا هو يقول اللي هو عاوزه، ما انت ما تضايقنيش وتسالني على رد فعلي. لا طبعا انت ما تضايق، ما تجيش جنبي خالص. انت عايز تتكلم تقول الفيلم ما عجبنيش او عجبني، والفيلم حلو جدا. انا دخلته ورحت العرض الخاص قسما بالله من اوله لاخره بضحك، ومكتوب كويس وبشره هايله وكلهم هايلين وكل الممثلين كويسين والورق مش طبيعي واغاني حلوه وهو شاطر. فا يعني انت لو متضايق من واحد قول والله الفيلم عجبنيش، ما تتكلمش عليه كمطرب، مالكش دعوه بيه مطرب هو بيعمل ايه. لان هو السنه اللي فاتت احنا ما كنا في الساحل يعني جينا نتعشى بس ما عادش 3 دقايق ما عرفش يتاكل اصلا، قام مشي من كتر ما الناس بتحبه. فلو حد راح شاف معانا شاف الناس بتحبه ازاي مش هيكتب كده. والحظ للحظيزه وحظنا حلو السهره لذيذه الى كذا رقصه ولنا كذا ميزه، عشان احنا اصحاب مكان بنسمع السميعه حبيبي.